تخيلي معايا الموقف ده، وهو موقف بيحصل كل يوم في ملايين البيوت. تبقي قاعدة مع جوزك أو خطيبك وجواكي شحنة زعل وغليان من موقف هو عمله، وتلاقيه بيبصلك وبكل براءة الدنيا يقولك مالك يا حبيبتي، فيكي حاجة؟ فتردي عليه بنبرة صوت حادة ومكتومة وتقولي مفيش أنا تمام. بحساباتك انت كبنت المفروض الكلمة دي وراها شفرة معناها أنا طبعا مش تمام، ودلوقتي حالا تسيب اللي في إيدك وتقعد تراضيني وتعرف أنا زعلانة من إيه لو بتفهمني. لكن المفاجأة الصادمة بتلاقي الراجل هز راسه وقال الحمد لله يا حبيبتي إنك تمام، وقام مكمل اللي بيعمله في إيده وماسك موبايله ويقلب فيه عادي جدا. في اللحظة دي دمك بيتحرق أكتر ونار بتولع في قلبك، وبتقولي لنفسك ده بني آدم بارد وما عندوش دم وما بقاش يحبني. سؤالي ليكي هنا بكل صراحة، هو فعلا بارد وما بقاش يحبك، ولا احنا كستات بنقع في فخ نفسي خطير اسمه الامتحانات الصامتة، والرجالة غلبانين وما بتفهمش الشفرات دي؟ في الفيديو ده من علم نفس الحياة هنفك سوا الدماغ المعقدة للست والدماغ المباشرة للراجل، وهنعرف ليه الست بتموت في عمل الامتحانات الفجائية، وليه الراجل دايما بيسقط فيها بامتياز، وازاي نصلح الخلل ده علشان نعيش في سلام من غير نكد. اسمعوا معايا الفيديو ده للآخر، لأن الكلام ده هو الكتالوج الحقيقي اللي هيحمي بيوتكم وعلاقاتكم. تعالوا ندخل جوه الجمجمة دي ونفهم نفسيا هي الست بتعمل كده ليه. هل هي بتعشق النكد وعايزة توجد خناقة من الهوى؟ علماء النفس أثبتوا إن مخ الست مخلوق بقدرة عالية جدا على قراءة الإشارات الغير لفظية. يعني الست بتعرف تقرأ نبرة الصوت ولغة الجسد وتعبيرات الوش وحركات العين بدقة مرعبة. الست لما بتتعامل مع صاحبتها بتقول لها أنا تمام، لكن صاحبتها طبعا علشان نفس الدماغ تقول لها لو ربنا ما انت تمام، احكي لي فيكي ايه. الست مقتنعة ان كل البشر عندهم نفس الرادار ده. لما الست بتعمل الاختبار الصامت للراجل وتقول له مفيش، او تسأله سؤال فخ زي شايف فيا حاجة متغيرة، هي نفسيا مش بتنكد، هي بتدور على دليل الامان والاهتمام. عقلك الباطن كبنت بيقولك لو هو بيحبني بجد ومركز في تفاصيلي هيعرف لوحده اني زعلان، وهيلقط الشفرة من عيني من غير ما اتكلم. الامتحان الصامت بالنسبة للست هو الميزان اللي بتقيس بيه غلاوتها عند الراجل. المشكلة بقى فين؟ المشكلة ان الطرف التاني في الامتحان ده ما عندوش رادار اصلا. نيجي بقى للمفارقة اللي بتجنن، وللطرف التاني في المعادلة وهو الراجل. في علم النفس الدماغ البنائية للراجل مختلفة 180 درجة عن المرأة. الراجل كائن مباشر مستقيم التفكير، يعني الراجل بيتعامل مع الكلمات بمعناها السطحي المكتوب في القاموس. لما الراجل يسألك مالك وتقولي له مفيش أنا تمام، عقله الباطن المباشر بياخد الكلمة ويحطها في خانة الحقائق ويقول الحمد لله، الست اعترفت بلسانها إنها تمام، يبقى مفيش مشكلة، أشوف حياتي أنا بقى. الراجل ما بيعرفش يقرأ السطور وما بيفهمش التلميحات، وما بيعرفش يربط إن بوزك شبرين معناه إنك زعلانة من موقف حصل الأسبوع اللي فات. الراجل لما بيسقط في الامتحان الصامت مش بيسقط علشان بارد أو مش بيحبك، بيسقط لأنك بتمتحنيه في مادة هو ما درسهاش وما عرفش عنها حاجة أصلا. انتي بتطلبي منه يكون ساحر ويقرأ إيه اللي جواكي، وهو كائن محتاج الأمور تتقاله في وشه، 1+1=2. لما تفهمي الحقيقة دي هترحمي وترحمي نفسك من حرقة الدم على الفاضي. تعالوا بقى نقول أشهر 3 امتحانات صامتة والفخ اللي بتعمله الست والراجل بيسقط فيه وهو مش فاهم حاجة. الفخ الأول، تقوله شايف فيا حاجة متغيرة؟ ده سؤال رعب للرجالة. الست بتبقى قصة أطراف شعرها 2 سنتي ومستنياه يلاحظ ويمدح في شعرها. الراجل يقعد يبص ويترعب كأنه قدام قنبلة ومش عارف يقطع السلك الأخضر ولا الأحمر، وفي الآخر يقول خسيتي، فتقلب خناقة. الفخ التاني، اعمل اللي انت شايفه صح. الجملة دي الراجل بيفهمها إنها موافقة صريحة وبراءة، فيقوم رايح عامل الحاجة وهو مش عارف إن الجملة دي معناها لو عملت الحاجة دي هخرب البيت على دماغك. الفخ التالت، لما يكون عيد ميلادها ومثلا يقول أنا مش عارف أجيب لك إيه، تقول أنا مش عايزة هدية في عيد ميلادي. الراجل يصدق وما يجيبش، والنتيجة نكد لمدة شهر قدام. إحنا بنلعب لعبة القط والفار في العلاقات.
والسبب هو غياب التواصل الواضح. طب والحل يا جماعة؟ هنفضل عايشين في فخ الامتحانات والنكد كده على طول؟ الروشتة دي من علم نفس الحياة هتنقذ علاقتكم. أولا نصيحة ليكي كبنت، وفري طاقة حرق الدم، اطلبي اللي انت عايزاه بوضوح. زعلانة من موقف، قولي له أنا زعلت لما عملت كذا. عايزة هدية، قوليها. الوضوح مش بيقلل من قيمتك، بالعكس، الوضوح بيختصر المسافات ويحمي كرامتك وصحتك النفسية. بلاش فخ لو بيحبني كان عارف لوحده، لأن الرجالة مش هتعرف الغيب. تاني حاجة، النصيحة ليك كراجل، اتعلم تقرا الكتالوج. أول ما تسمع كلمة مفيش أنا تمام بنبرة مريبة، اعرف إن في مصيبة وراك. سيب الموبايل وبص في عينها وقول لها أنا عارف إنك مش تمام، وعارف إني أنا مش بعرف أتعلم، قوليلي إيه اللي يرضيكي. الجملة دي مفعولها سحري وهتنهي الخناقة في ثانية. في النهاية، العلاقات الناجحة مش اللي أصحابها بيعرفوا اللي جوه بعض وكأنه سحر. العلاقات الناجحة هي اللي فيها أمان ووضوح وصراحة. لو الفيديو ده كشف لكم خبايا عقولكم وصحاكم من فخ النكد، مستنية دعمكم لقناة علم نفس الحياة باللايك والاشتراك علشان نكبر سوا. وقولولي في التعليقات بكل صراحة، كم مرة سقطتوا في فخ أنا تمام ومفيش دي. أشوفكم الفيديو الجاي على خير. أنا سيلا، سلام.